Donc شو رايك في l'atelier تاع اليوم؟ C'était réussi على الاخر، surtout اللي فما نادي، معناها en plus l'organisation ياسر مزيانه وال fac prestigieuse على الاخر، ماشية مع ال social media club. انت ايه رايك في l'atelier تاع اليوم؟ والله اتليه باهي، تعلمنا برشا حاجات على storytelling وتفيد برشا في المستقبل وحاجه باهيه تعلمها. OK merci. Mademoiselle، انت اول مرة تقرا معنا، feedback نتاعك par rapport l'atelier تاع اليوم؟ الحقيقة عجبتني على الاخر، مانيش في ال domaine هذا اما intéressée مع باش نعرف شنو هي ال storytelling وكيفاه معناها ال branding ولا اي حاجة تبع ال marketing وكل. كانت fruitful على الاخر و merci beaucoup. صح، ميرسي. ولد l'IRT، ton feedback par rapport l'atelier؟ والله يعطيكم الصحة، حاجة دايرة على الآخر، عرفت حاجات جدد و يعطيكم الصحة. سؤال، علاش سمعت l'IRT ما يجوش les ateliers تاع l'IRT؟ نعم؟ علاش سمعت l'IRT ما يجوش les ateliers اللي يصير في l'IRT؟ والله انا ديما نشجع معناها العباد، que ce soit في l'ULT ولا برا ب l'ULT، يجيو معناها les ateliers وديما يحضروا. يمكن خاطر يمكن الوقت. Est-ce que tu veux annoncer ثم شي club d'IMK في l'IRT ولا؟ ما on va discuter. Discuter، merci beaucoup. اصلا خلود، feedback rapide par rapport l'atelier. اتولي مزيانة برشا، خلطت على partie برشا معناتها عجبتني برشا، donc تستفيد منها برشا. Espérons que les participants اللي فاتوا اليوم يستفيدوا كيما استفدت انا اليوم. Merci. Merci. ال feedback نتاعك اليوم، feedback ابو زروبه. هاي كاو. Bientôt. Donc يا جماعه، ال feedback نتاعك par rapport l'atelier نتاع اليوم؟ كذا باهي على الاخر. تحفونا على الاخر. شو اكثر حاجة عجبتك في l'atelier؟ كيفاش نبعدوا على ال publicité ال classique و نمشيو اكثر لل storytelling باش نمسوا l'émotion تاع ال consommateur. شو ما توا سلاش قاعد صح؟ توا DMK HEC، bientôt ان شاء الله ال lancement باش يكون. DMK HEC، شكون DMK HEC؟ انا présidente et vice-présidente. Vous allez recruter, vous allez lancer également شنو؟ Oui bien sûr، حط لك شو نتحصلوا على l'autorisation، نهزوا l'autorisation بعديك نعملوا ال campagne نتاع. OK مالا bonne chance. يعيش. وانت شنو رايك في l'atelier نتاع اليوم؟ تحضر؟ اتيلي طيارة على الاخر، تعلمنا فيها برشا حاجات، كيفاش باش تعمل publicité ال produit نتاعك à part les méthodes اللي قدم وكل شيء، كيفاش تعمل storytelling باش تعمل branding، كيفاش ت provoquer العباد، ت provoquer ال émotions نتاعهم باش تخليهم engagés اكثر مع ال produit نتاعك. Voilà. شنو مونيا؟ اش قالت l'atelier تاع اليوم؟ C'était très intéressant بالحق، surtout معناها d'essayer معناها تعاونهم مليح كان جاو اليوم هكا étaient nombreux اليوم و j'ai rien trouvé à dire، سامحني. ومعنا اليوم qu'on doit remercier، اليوم معنا اشرف اللي هو طلع site تاع DMK، on applaudit très très fort. بالصحة. Site تاع DMK club بقيادة اسلام ورايا وماهر، جماعة déjà خدين صح في ال contrat اللي فيه 20 مليار كل شيء. Donc استنى.